السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي داير وليداتكم، ميماتكم، هلياتكم ولا داركم؟ كي دايرين؟ راكم غاية؟ اليوم راني راح ندير معاكم، نقول لهم السلام d'abord. السلام عليكم المشاهدين, bonsoir les abonnés, comment allez-vous? Ça va? Aujourd'hui, on va faire une petite recette, donc c'est un petit dessert. Donc là, je laisse la parole à ma femme. Voilà، ربعه بنانات البنات. شنو نديرو؟ شنو نديرو؟ Un beignet. Un beignet و banane، زوج تاع البيضات، مغرفه تاع la vanille، خمس مغارف هكا تاع السكر، سكر poudre. وحده خمارة. وثلاثة مغارف تاع زبدة. وزوج حبات بيض. و la farine. والفرينه غندير عينكم مزيان. بسم الله على بركة الله. On écrase les bananes. Voilà. Donc c'est un beignet aux bananes. ايوا. Pour les مشاهدين. المشاهدين ان شاء الله يعجبهم. Voilà. بنانا بال beignet. ما تقويش عليهم الهضرة. صحيح تقوي عليهم الهضرة. لاباس الحمد لله، comment allez-vous؟ غيهربوا. صح تو البنات اللي راكم تحوسوا عليا. قال لك les abonnés، قال لك les abonnés كاع ماكش تباني. الحمد لله راني رجعت معكم خواتاتي. ندير لكم surprise. بزاف بزاف. Voilà، هكا تمرسوها bien bien bien. Voilà. هكا تتخلط. Beignet aux bananes. نرجعوا معكم. Voilà. Voilà البنات، كنديرها هنايا banane تاعنا. Bien écraser les bananes. Voilà، bien écraser les bananes. نسيت الحليب، ما نسيت الحليب البنات، ما قلتلكمش حليب، حليب نسيتو ذا انا ما درتلكمش. فرينه وراك. تيتشا فرينه وين؟ عيدها معاه هذيك. والله لا، واحد راه مقلق واحد مقلقة. شعبي علاش راه مقلق؟ Voilà، deux بيضة. Deux œufs. Deux œufs. À l'intérieur des bananes. Voilà. Remuer, السكر. رجع قارح. Une recette rapide 10 minutes. بسم الله بسم الله بسم الله. بسم الله يا ربي. اجعل تخرج لكم شابه وتعجبكم. امين المشاهدين. نحكي لكم l'histoire. هيا احكي لهم ما ندير. ايوا باش ما تبوجيليش بزاف. بسم الله. شوية حليب ماشي بزاف بزاف. شوية ماشي بزاف. Voilà. Beurre. Du beurre. Voilà. Après la farine. Après الفرينة. الفرينة ديروا بالمغرفه ونوسطوها شوية نشفت لكم. احكي l'histoire. ما عنديش نحكي. ما درتش كسمو. شنو ما درتش؟ La vanille. La vanille. شنو؟ ما درتش خمارة. دوك ندير. نتبع الفرينة. خمارة chimique. toujours ماش تبغي تنحل. ضربي من تحت. ضربي من تحت. والله بغات تنحل. La vanille البنات مبغاش نحلي. انمي. شت شت شت. Stop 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 stop. شي تقلعي اللي تقلع ريحه تاع البيت c'est tout. تقلع لكم juste l'odeur des œufs. Voilà c'est. ما عنديش هي تاع les sachets، درت هذه. Ça donne un petit goût. Voilà, regarde. Voilà. La farine. Voilà. Allez. Voilà. Et بعيد الفوق، هاني فوق. هاني. Voilà البنات. Voilà. Là, on bouge pas là. ايوا. Là tu bouges pas. صيدت كاع الصوالح un petit peu، شوية ملح. Un petit peu. قرصة برك تاع الملح. Ça suffit. بسم الله. على بركات الله. ديري بالمغرفه. واه. 3 4. هاجي نخلط عينيكم وميزانكم. 4. Ça, c'est des beignets de تقلابيز. واه بديت تبيني. المشاهدين ضحكوا وسكتوا. هاكا l'histoire تاع الاخر. تاع وليدي. تاع طق هنا طق هنا. تا وليدي يعرفوها. ياه. قولها انت اللي قولها لهم. وما يعرفوهاش، قولي شوف. لا لا قولها انت ولا غلط. تعرفوا كلنا نعرفوها. شحال درت عينيكم وميزاكم الفرينة البنات. شحال درت الوالة؟ 3 4 4 4 5 6 7، كاين 7 cuillères. 7 cuillères à soupe. حاجه قارع ما ساهل. 7 cuillères à soupe. انا اللي شد الكاميرا ما نقدرش نهضر. في يدك شاد الكاميرا. بصح من نهضر نبوجي. بصح 9. بصح اللي شاد الكاميرا ما يبوجيش، اللي يبوجي من يهضر. نقول لك تهضر. صافي 10. انا لا ندي باش نحسب لك تحسب. ها المشاهدين بغيت كاع يبعث لي روبو. الحمد لله عندوش غير يزعق معاكم. صافي صافي 11 12 11 12 لا 12 12 12 cuillères. بصح ما عنديش هاد الكابوس اللي هكا. غادي ندير معاهم غير. لا بوس الفوق. ما عطيتش بعيد عليا مسير. ها صاير الفرصه راحت. نجيب escabeau. 13 13 14. ديرها كاع ديرها كاع ديرها كاع. قارع والله العظيم. بصح نجيب escabeau. هاو escabeau ما لحقش. هاو لك صغير على البقره طلع لكم. راني جايه مع direct. وبس درت فيه متر برك. لا ماشي يدي عيات. Les muscles راحوا لك. Les muscles ça y est راحوا. وصفها غوبو. استغفر الله. صافي 15 15. نرجع معهم؟ واهو نرجع معكم الفيديو يجيكم طويل. هيا نرجع معكم يا المشاهدين. voilà البنات هكا 2 minutes هكا تضربوا هكا خليه reposer même pas شويه. ça y est c'est bon. هاي هاتش. Ça sent la banane. واه ça y est عييت والله ما طقت. هات نديرها لك. كاميرا. ايه هكا سيدي. فوتي هكا doucement doucement. Ça y est laisse-les reposer jusqu'à شحال؟ 5 même pas 5. Non non ما تضحكش 5. 5 minutes déjà رانا 7 déjà هنا. راني بزاف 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 الفيديو يجيكم طويل. Voilà خلوه شي reposer un petit peu 2 minutes ça suffit. On revient. Voilà مشاهدين. Voilà نديرو الزيت. Prendre une petite casserole. Casserole. Il n'y a pas besoin de mettre dans un poêle. Prenez une petite casserole et vous remplissez un petit peu d'huile et vous faites votre système. Chacun son système. نرجع معكم. Voilà. 7. Voilà المشاهدين. Regardez comment il va gonfler. Regardez comment il va gonfler. ندير حتى يغونفلي وتكون ما يغونفليش. لا حتى يغونفلي سمو سعيد. حتى يزيد سمو سعيد. Voilà هكا البنات. هذه recette الدراري يحبوها الدراري. هذه la recette تاعنا. هذه ام محمد. Attention. ودي هذه نديها المشاهدين يديروها. هذه نديها للمشاهدين تاعنا. وتعجبهم يديروا les commentaires. يردوا عليا الخبر ان شاء الله يا رب. حابك تصك في اختها. تصك شي. اوه ما شاء الله. ما تبغوا طلع ديركم ديروا وحده. C'est bon. انت حتى تذوقوا قبل. دورها دورها. كرعيك بالك. هيا راني. كرعيك بالك. راني نجري مع البيني. معليش المشاهدين. ما شاء الله. ان شاء الله يديروه ما يعجبهم ويديروا les commentaires. ولا gonflé. Voilà. Bon نحكي لكم واحد l'histoire. عاودي الفيديو يجيهم طويل. شوفوا هذا 8. هذه محاجة تاع البلاد. Alors essayez de trouver ça là. Alors ça m'étonne que vous allez la trouver. وسمعوا مليح. Regardez bien les abonnés تاعنا المشاهدين. راهم يقولوا شوفوا طق هنا والطق لهيه والطق الشكر بحال من لهيه. Qu'est-ce que ça veut dire? Allez, si vous trouvez, je vous félicite. طق هنا طق لهيه طق الشكر بحال من لهيه. بزاف بزاف كامل الفيديو جاي طويل. Allez, ça c'est حاجة تاع البلاد ça. Oui. طيب. هيا نرجعوا معكم. هيا نرجعوا معكم البنات، الفيديو يجيكم طويل يحمر على هكا عسى يحمر. Voilà, on revient avec vous. Voilà. Vas-y. يحمر هكا هكا ونقلعوه. ما شاء الله. ان شاء الله يعجبكم. Ça fait un bon petit beignet. قولوا لي تردوا عليا الخبر. Voilà. هيا نرجع معكم خواتاتي. Voilà البنات. النار ديرها feu. Voilà. ايه هكا النار قليله. لا faut mettre un feu doux parce que ça cuit trop trop vite. Voilà. Vous mettez un feu doux et ça cuit tout doucement pour qu'à l'intérieur la banane elle soit bien cuite. Voilà. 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 على المشاهدين السكر glace. خلينا نتفرج هكا. ان شاء الله يعجبكم. يدك تبان يدك. وتردوا عليا Voilà. الخبر. Comment allez-vous? الحمد لله. هيا. نهدي لخواتاتي اللي راهم ابونوني، نهدي لخواتاتي اللي راهم يكتبوا لي commentaire، يعطيكم الصحة. بيني وبنانا. نهديه لكم ان شاء الله يا المشاهدين. هيا قولي لهم. استنى. راكم ان شاء الله جنة فوق الارض ان شاء الله، نهديها لكم déjà. الله يعطيكم صحيكم. حلوة شو هذا؟ الله يجعلكم يعجبكم البنات وتردوا عليا. شوفوا ها يجي كيما هكا على هكا. اي والله. على هكا البنات. هذيك la banane. ديروا له النار مهيله باش ما يطيبكمش خضر من داخل. هذيك feu petit doux. Voilà feu feu doux. Feu doux. ان شاء الله يعجبكم. شوية. هيا بالسلامة عليكم، خلينا الفيديو يجيكم طويل. باي باي. هيا خواتاتي الله يعطيكم صحتكم. Abonnez-vous, abonnez-vous, فوتوا عليا. حاولتي ما تكثرش عليهم. هاني البنات بالسلامة. وفوت على المرة تاعي. هيا الصحة، هيا بالسلامة. شوفوا كل يوم جديد، à chaque fois vous mettez جديد. Alors poussez-nous, pouce pouce pouce, abonnez-vous, abonnez-vous. البنات الا جا الفيديو طويل هو اللي تاع بحجة. لا après هذيك. لا قولي تاع طق هنا ليه. لا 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 من بعد نقولها لهم في فيديو واحد اخر. صاير والله لا طوال عليه بشوي. هيا السلام عليكم، باي باي، au revoir. علي السلامة، على خير. علي.